جماله مؤلم، بقلم ملاك. جماله مؤلم وروحه شمس تبث الأسى في فؤاد المصفد بين الرماد، وقلبه دفء حنون جميل ومؤلم، ووجهه نور وبسمة فيه جمال حزين حزين أليم أليم. لماذا؟ لماذا يعيشون هم في مداه الرحيب، وشمسه تسكب نور الهدى في قلوبي، وقلبي يغص بلون الشحوب؟ لماذا بدفئه يحضن كل النفوس البريئة، فتزهر أقمار عشق وحمد وتسبيح شكر لفضل الإله؟ ونفسي ركام غزاه الصقيع وداست عليه خطوب الحياة. لماذا؟ لغرته الضوء يسجد، لعينيه تنكسر الشاهقات، وعيني كثيرة، ويكوي الظلام بقايا سنن خالد كان أهداه لي طي شمع، وأطلال عمري الذي لم أعشه تحاصر سفني ولم تبق دمع، وتبقى ابتسام حزينة حزينة وحسرة على كل ما فاتني في غيابي، وجمرة تشق ظلامي وتجلي ضبابي. وماذا؟ وأنت أجل أنت تبقى رحيق الأمل، ونجما بعيدا يلوح بأفقي ويستل قلبي متى ما اندمل. فكيف أضيع وأنت الملاك الذي زار روحي فأضحت مزارا، وسكن روعي وآسى ندوبي، وبدد زلزال خوفي غبارا؟ وكيف أكسر قيدي، أمزق ليلي، وأرفع مرساة حلمي، ولا أذكر الشمس في مقلتيك، ودفء الربيع على وجنتيك، وأن بكفيك بر الأمان، ومن ساعديك ستنبت رايات نصر وآيات عشق تلتها الجنان. وتبقى بأهداب روحي حنينة، شراعا إلى الشرق يهدي السفينة. وتبقى ابتسامي وحزني لهذا، ستبقى ابتسامة عمري حزينة.